مبارك، قبل كل شيء شنو سر البشت؟ والله هو سر اول شيء يعني هو عادات وتقاليد الزي العربي، هو هذا السر. لكن كيف لبسوني؟ لبسوني اياه الناس وعدت بشيء وقالوا اذا توفي بوعدك راح نلبسك البشت. شو وعدت؟ والله من اجت للامانة يعني احكيها، من اجت بين المرحلتين الاخ ضياء ابو برير يعني كلمني يعني وجه لوجه، قلت له راح اجيب لك الدوري ان شاء الله، قال اذا تجيب لي الدوري نهاية الموسم راح البسك. جبت وياك من جيت بين المرحلتين؟ يعني جبت وياي ممكن يعني الناس تتكلم عليه، روح الفريق والله التفاصيل الاخرى يعني داخل الملعب وخارج الملعب. التفاصيل الاخرى؟ يعني ممكن الاجواء، يعني الاجواء دائما نشوف الاجواء، روح العائلة الواحدة هي تصنع هذا الشيء. انا جيت الامانة يعني لقيت هذا الشيء، لكن يعني كنت جزء بسيط انه ممكن ضفت اشياء بسيطة، الحمد لله والشكر. هاي الجميع يتكلم عنها. قلت لك راح تاخذ دوري بيمن؟ اي قلت لي راح تاخذ دوري بيمن؟ ما اتذكر. بالرقص؟ لا شوف هي هاي الاجواء. انا شوف بي طبع يعني من افرح افرح، من احزن احزن. صح. فالحمد لله والشكر، مبروك لاخوه اللاعبين على الجهد اللي قدموه طوال الموسم، ما راح تعبهم بلاش. مبروك للهيئة الادارية، مبروك للكادر التدريبي، مبروك جماهيرنا الوفيه. صراحة الجمهور القوة الجوية يعجز اللسان عن وصفه. جمهور محب. جميع اللاعبين اتفقوا وياي انه الجماهير هم رجل الانجاز الاول هذا الموسم. بكل تاكيد الجماهير، انت في اكثر من 10 مباريات الفريق خاسر لحد دقيقة 8 85 والجمهور ما يسكت. هي هاي يعني صرنا عائلة واحدة. شوف الانجاز يصنع بالحزمه، الحمد لله والشكر كنا حزمه واحدة، ادارة، لاعبين، كادر تدريبي، جماهير، كلها كنا يعني حلقة واحدة. والحلقة هاي الحمد لله والشكر بالمحصله انه ظهرت بالمحصله الاخيرة هي ابطال دوري. رديتوا بالملعب على اللي يقولون عندهم امور خارج الملعب بين قوسين. لا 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 لا، ما نتكلم بهذه الامور اصلا، من المعيب ان نتكلم هاي امور السحر والشعوذة، يعني ما نتكلم اصلا، من المعيب علينا ان نتكلم. يعني احنا امام ناس، اكو عوائل جاي يشوف هذا الشيء، مستحيل هذا الشيء يعني معيب اصلا ما نتكلم به. قوة جوية سحرة داخل أرضية الملعب. نعم اللاعبين تكاتفهم، الكادر التدريبي يجتهد ويعمل بالمحصلة، الحمد لله والشكر. القوة الجوية الآن أبطال دوري، وهاي الميدالية راح اعتز بها للتاريخ. ستستمر مع الصقور؟ تكلمت بهذا الشيء، إن شاء الله الناس مشترين وأنا مشتريهم. باقي على امور يعني تعرف الا تكون جلسه وديه، يعني جلسه بين اللاعب والادارة. أكيد. هي هاي الامور البسيطة، وان شاء الله المنشد اللقب. بالتاكيد اهدي للامانة اول شيء تعرف عائلتي هي السند الاول، واهدي الجماهير الوفيه، واهدي كل شخص يحب. راح تعلق هاي الميداليه؟ راح اسوي لها هاي التجويم ترتيب هي والدريس بالبيت طبعا. شكرا حبيبي كابتن. دقيقة واحدة.